البحر هو المكان الوحيد اللي بنلجأ له من هموم، متاعب، مشاكل الحياة. يمكن هو المكان الوحيد اللي بيسمعنا. منروح له موجوعين بيرجعنا مرتاحين. منروح وبنشكي وبنحكي وبنكون متأكدين إنه حيسمعنا. بنكون عارفين إنه هو المكان الوحيد اللي حيحفظ أسرارنا. هذا حالي وحال كل الناس الموجودين هان. خلينا نسمع منهم عن هالبحر ونسمع عنهم. مرحبا عمو، كيف حالك؟ الله يخليك. شو أخبارك؟ الحمد لله. شو بتعمل هان؟ احكي لنا شو الإشي الجميل. هاي مشروع بسيط بناسب البحر شايفة شكله سفينة يعني لابق كثير. ويعني الفكرة كانت إنه نعمل سندويش سمك ومع البطاطا المقلية يعني ويكون شعبي ورخيص. من وين اجتك فكرة الشغل؟ كانت يعني كان صاحب زار تركيا وكان بيحكي على السندويشات السمك التركي وانهم بيبيعوها بالسفن والهذا الكبيره، وفي غزه ما فيش امكانيات ضخمه الواحد ياخذ سفن او مينا او شيء، فعملت الفكره هاي. كيف بتحس انه في صعوبات ممكن تواجهك بهذا الشغل؟ بتحس في ناس دائما بيجوا؟ كيف معظم الصعوبات انه الثروه السمكيه ما فيش عندنا، ودائما حصار على البحر والصيادين بياخذوش مجال واسع يصيدوا. وقت تكون متضايق بتحس انك تقدر تشارك البحر بمشاعرك؟ صحيح. شو بتحس صحيح. كده؟ كيف الطريقة اللي بتعبر فيها للبحر عن أنا حبك بكفي إله؟ أشم ريحة البحر أو أسمع صوت الموج. فعلا بيعطي صوت هدوء. الموج كافي. وبيعطي هدوء. يعطيك العافية عمو، شكرا لك كثير. الله يعافيك. تسلم. وأكيد مستمرين معاكم من شاطئ بحر غزة، خليكم معنا. كيفك يا نجلة؟ تمام الحمد شو لله. أخبارك؟ كيفك؟ وين هالغيبة زمان عنك؟ والله شفت ما أحلى الصدف، كل مرة بنلتقي فيك بمكان أحلى. أكيد. شوف ما أحلى الجو الحلو، تعال رح نقعد هناك. يلا. الشمس الحلوة والجو بجنن. المنظر حلو هنا. بالضبط. وحنسمع الصوت اللي بجنن كمان. أكيد. متفقين يعني. هاي العود معي اليوم. تعال نقعد. هاي يلا. تفضلي. ايش بدك تسمعينا اليوم؟ قولي لنا. انا حاسه الاغنيه اللي في بالي. هدي يا بحر هدي. ايوه هي. يلا مع بعض. يلا مع بعض. انا بدي ادندن معك اليوم. انت جايبه العود ومتابعه حالك، بدي ادندن معك. إنه الجو حيكون حلو كثير. جو كثير بجنن. عشان البحر يكون قدامنا كمان. يلا. بعد العصفور الشادي بيغرد لعودتنا. هدي يا بحر هدي، طولنا في غيبتنا. ودي سلامي ودي للأرض اللي ربتنا. سلام. أحلى مرة غني فيها بحر ونجلة والعود والجو كتير بجنن. شايفة طلعت بغني كمان.
كيف بتحسي وانت قاعدة على البحر؟ صراحة لما بشوف البحر بتشوق إني أعزف وأغني، هذا أول إشي بفكر فيه. أنا من أحلى المرات اللي أغني فيها كمان. عن جد، خصوصا إنه البحر راحة نفسية، مكان بتفرغي فيه طاقتك، بتعبر فيه عن شعورك، فبحس أكيد بشعور كتير حلو لما بكون قبال البحر، وخصوصا إني لما بعزف وبغني. تيجي دايما على البحر؟ أكيد أكيد، دايما مع الأهل ومع إخواتي وصحباتي دايما باجي هون. كيف بتعبري للبحر عن حبك لإله، عن علاقتك اللي بتربطك فيه؟ أكيد هو إني بصوتي لما بعزف ولا لما بغني للبحر، البحر محظوظ. أنا المحظوظ إنه في بحر. لما بغني للبحر وبعزف للبحر وقبالي البحر فبحس بشعور كتير حلو أكيد. طبعا أنا هلأ صار لازم أسيبك مع البحر والعود على انفراد، تحكي له إيش من بدك. أوكي. رح أروح أخذ رأي الناس إيش بالنسبة لهم البحر، أشوف كيف هم مبسوطين، إيش كيف بقضوا وقتهم على البحر. انبسطت كتير معك اليوم. إحنا انبسطنا، بس حتكملي معنا، إحنا متفقين كده من الأول. طبعا إحنا اتفقنا من الحلقة الأولى إنه نكفي بقى الحلقات، فأكيد. تمام، إن شاء الله بنشوفك بمشاوير تانية يا نجلة، وتكوني محضرة لنا أشياء كمان بتجنن. إن شاء الله أكيد. بنشوفك، يلا حنتركك. لهاللقاء. يا بحر هدي طولنا في غيبتنا. يعطيكم العافية، كيف حالكم؟ شايفتكم قاعدين تتعاونوا في إشي، احكوا لنا شو عم تسووا؟ قاعدين بنركب المركب الشراعي وبنمارس هوايتنا. حابين نعرف عن هاي الهواية اللي انتم بتمارسوها، شو النظام؟ هي هذا قارب شراعي ما له محرك، بيعتمد على حركة الريح، يعني حسب كيف الريح واتجاهه وقوة الريح. كيف بتركبوها؟ شو الاشياء اللي قاعدين بتعملوها زي ما احنا شفنا؟ قاعدين بنركب الحبل هذا المنشيت. هذا هو اللي بيتحكم في الشراع. يعني لو شديناه، لو كان الريح هيك وشديناه فبيعبي ريح. وهو هذا القارب يعني أكثر شيء بيعتمد عليه هو الريح هو المحرك تبعه. مين اللي بيدعمكم بهاي الهواية؟ في لكم حدا بيدعمكم في الموضوع؟ طبعا أهلنا بيدعمونا، وفي من أصدقائنا برضه بيدعمونا. وحابين الإشي اللي انتم بتعملوه؟ طبعا. طيب انتم كفتيات، يعني كثير عندنا في المجتمع بيجوا بيحكوا لنا انه انت بنت ما بصير تساوي هيك، انت بنت ما بصير تعملي هاي الهوايه، ما بصير تمارسي هاي الرياضه، شو بتردوا عليهم؟ شو بتحكوا لهم؟ نحكي لهم انه هاي الرياضه حلوه كثير وممتعه، وهي مش بس للشباب، يعني كمان البنات احنا بنقدر نمارس هاي الرياضه، وكمان هي يعني مش عيب ولا حرام، وكمان بتعطي لياقة للإنسان. أكيد بنحكي لهم إنه إحنا بنات بنحلم وبدنا نعيش. طبعاً، عندنا طموح وأحلام وهوايات. طيب احكوا لنا شو الصعوبات اللي بتواجهوها في هاي الهواية؟ بتلاقوا إنه في صعوبات مثلاً الأدوات كيف بتجيبوها وأنتم في غزة يعني؟ أكيد، لأنه ما فيش قطع غيار للقارب نفسه، وزي ما بتعرف إنه الاحتلال بحبش إنه يبين إنه غزة فيها مواهب وتتطور، نطلع للمستقبل. طب شو الأوقات اللي بتحبوا تطلعوا فيها في المركب تمارسوا الهواية؟ احنا شو الأوقات المناسبة؟ فترة الظهر، لأنه الصبح بكونش في هوا منيح، فبنيجي الظهر بكون في حركة هوا، لأنه المركب بيمشيش إلا بالهواء، يعني على هوا حركة الرياح يعني. أكيد. شو بتحبوا توجهوا رسالة للفتيات اللي بغزة اللي بسنكم، تحبوا تحكي لهم كيف يمارسوا هواياتهم، كيف بيواجهوا نظرة المجتمع لهم كفتيات إنهم بيمارسوا هواياتهم؟ يتشجعوا طبعاً ويواصلوا طموحهم وهواياتهم، وإنه يعني يتحدوا المجتمع ونظرته ويمارسوا الهوايات. إن شاء الله إحنا كلنا على أمل إنه أنتم حتوصلوا للأشياء اللي بدكم إياها، لأنكم أنتم فتيات كتير طموحات. شكراً لكم كتير، يعطيكم العافية. الله يعافيك، شكراً. وأكيد لحد هان ما انتهى مشوارنا، لسه مكملين معاكم، خليكم معنا.
الأجواء الحلوة، صوت الصغار، لعبهم، فرحتهم، الشمس والأمواج وهدوءه والراحة اللي حاسين فيها. حنكمل معاكم مشوارنا. يعطيكم العافية. الله يعافيك. طمنينا عنك يا خالته. والله الحمد لله بخير الحمد لله. شايفينكم قاعدين مبسوطين هنا، شو بتعملوا؟ هاي زي ما انت شايفه قاعدين على البحر. كيف شعوركم لما تقعدوا على البحر؟ الحمد لله منيح، يعني هينا نفرفش شويه، نفرفش الصغار والحمد لله. تمام، احكوا لنا كيف بتشوفوا الصغار بيعبروا عن فرحتهم للبحر، كيف بيشاركوا مشاعرهم على البحر، كيف بيفرغوا طاقاتهم؟ اللي هم بنبسطوا لما بيطلعوا يعني على البحر، هاي زي ما انت شايف الميه، مش راضيين يطلعوا من الميه، بيجروا بيلعبوا، هي يعني مبسوطين كثير والحمد لله، واحنا مبسوطين على بهواهم. عمو احكي لنا شو شعورك لما تشوف الصغار قاعدين عم بيلعبوا، صوت الموج، كيف الراحة اللي بتحس فيها؟ والله هو يعني تقريبا البحر هو المتنفس الوحيد لأهل غزة. في الصيف لازم يعني مرة مرتين ثلاثة تكون في زيارة للبحر. بضل هو المركز الرئيسي لأهل غزة البحر، يعني ما فيش مجال، حتى في الشتاء لازم نيجي على البحر. مش ضروري مثلا السباحة، لكن قعدة في رمضان إفطار. يعني هذه ميزة تميز فيها قطاع غزة عن غيره، والحمد لله وجود بحر، يعني منيح اللي في بحر في ظل هالإغلاق والحصار اللي بنعيشه، والحمد لله. كيف بتشاركي مشاعرك وحبك للبحر؟ شو الإحساس اللي بتحسيه وقت تقعدي لحالك على البحر؟ بحس بإحساس حلو كتير. بحس بالاستمتاع. بحس بعظمة ربنا برضه في حلاوة البحر وكبره، وبنبسط كتير مع أولادي إنهم هو المنفس الوحيد إلنا، ولأنه الظروف الاقتصادية عندنا في غزة سيئة وهو المنفسنا الوحيد والأولاد بيستمتعوا فيه. يعطيكم ألف عافية، كملوا فرحتكم وانبسطوا. يعطيكم العافية. الله يعافيك يا رب، الله يعافيك، تسلم. شايفينكم قاعدين ومبسوطين. والله القعدة حلوة والصيف جميل والنسمة حلوة اللي جاي من البحر، واحنا جايين عشان ننبسط هنا يعني. كيف شعورك وانت بتشوف الصغار عم يلعبوا؟ احلى شيء في الدنيا الصغار، احلى شيء في الدنيا الصغار. انا معايا احفادي طبعا، واولادي واولاد بناتي، فهمت علي كيف؟ فهي جايه البحر كله عشان الصغار يعني في النهايه. كيف شعورك وانت بتشوف حركة الأمواج والهدوء اللي حاسه؟ راحة نفسية نوعا ما، بنطلع عن كل شغل الأسبوع طول النهار، بتفرغ الطاقة كلها بجاية البحر. ايش الاشياء اللي بتحبوا تعملوها على البحر؟ يلعبوا الأولاد، هاي بنجيب ممدوح هاي الصغير بيلعب. كيف حالك؟ الحمد لله. ايش جاي تعمل هان؟ بسبح. شو كمان؟ بلعب بالرمل وبالطين وبالمية. انت بتحب تيجي على البحر؟ دائما بتيجي ولا متى؟ كل مرة، بس مرات ما بجيش. بتحب تركب على الجمل كمان؟ أيوة، حجز الجمل. يعطيكم العافية، شكرا لكم كتير. يمكن هيك نكون وصلنا لنهاية مشوارنا لهذا اليوم. بالرغم من الضغوطات والمشاكل اللي عم نعيشها والضغوطات اللي عم نواجهها، إلا إنه قدامنا مساحة كتير كبيرة لنحلم، مساحة كتير كبيرة لنعيش. ومثل ما حكى لنا شاعرنا العظيم الراحل محمود درويش: نحن الأحياء وباقون وللحلم بقية.